السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم مولى أصدقائي، أهلا ومرحبا بكم. أحمد صالح وبلقاء جديد في صناعة المحتوى التعليمي أو التدريبي عبر برنامج مايكروسوفت باوربوينت. بناء على طلب المنتسبة أنستنا لبنى نصر، معلمة فلسطينية مقيمة في بريطانيا، طلبت الآن كيفية تصميم محتوى تعليمي لخط الأحرف عبر برنامج باوربوينت أو أي برنامج كان. أنا كوني الآن نحن قائمين ضمن كورس الباوربوينت وعم نصمم المحتوى بقدر المستطاع ضمن برنامج، يعني أي عمل بنحسن ننجزه ضمن هذا البرنامج ما راح نحيد عن هذا البرنامج اللي هو فعلا بوابة الإبداع مثل ما حكيت بالضبط. كيف ممكن نحن نستند على برنامج باوربوينت لتصميم كورسات بسيطة، سواء طبعتها في مطابع ككتب أو سواء استعنت في طابعتك المنزلية أو المكتبية أو المدرسية لتطبع لأطفالك أو لطلابك كيفية خط الأحرف أو كيفية تلوين الرسومات أو الأشكال بالعموم. كيف ممكن نحن نطلع كتب قليلة المحتوى إن صح التعبير بالضبط، وبالمقابل كيفية نطلع كتيبات أعلم من خلال الأطفال كيفية رسم الخط الأحرف العربية أو الإنجليزية أو الكلمات أو الجمل هن يخطوا وراي إن صح التعبير تماما. هذا رح يكون محور لقائي مع حضراتكم يا أصدقاء. كالمعتاد أصدقائي، قبل ما نبدأ بلقائنا اليوم تكرما ضغط مفتاح اللايك وترك التعليقات وتعمل مشاركة لهذا الفيديو لحتى يصل معنا إلى أكبر قدر ممكن من المستفادين. أيضا إذا كان في عندك أي استشارة تقنية أو لطلب ملف معين أو لطلب فيديو أو درس أونلاين معين، بإمكانك الانتساب أو الانضمام إلى خدمة الانتساب إلى قناة عالمكم والتواصل بشكل مباشر وطلب خدمتك بشكل مباشر. أيضا بشرفنا خدمتكم بالعموم. وأيضا فعلنا جديد أثناء البث المباشر أو العرض الأول للفيديوهات ميزة السوبر شات لدعم المحتوى، يعني بعمولات جدا بسيطة ولترك تعليقات متميزة. كثير من التعليقات اللي بتجيني بتطلب أفكار، تطلب شروحات، بيطلبوا كثير. والله أنا صعب اني ارد على كل هذه التعليقات، لان كل تعليق مو رده بالكلام، رده رح يكون فحواء علمي. يعني انا محتاج يكون فيديوهات معينه لحتى اوجه الناس لها وارد على هذه التعليقات. فاذا كنت حابب انك تترك تعليق وارد عليه بشكل فيديو ايضا، او اني انا اشرح لك قدر المستطاع، او اني اوجهك الى مكان معين تستفاد منه، بامكانك بخدمه السوبر شات انك يعني تقدم بعض الدعم المادي البسيط وايضا تحصل على خدمتك بتعليقك المتميز. وايضا تكرما لا تنسوا من زيارتي على قناه حكايه شغف، اكون جدا شاكر وممتن لحضراتكم لزيارتي ودعمي على حكايه شغف. ويلا مع بعض لحتى نبدا بلقائنا لهذا اليوم. اهلا بكم اصدقائي مره ثانيه. مثل ما شايفين احنا الان على برنامج الباوربوينت. قبل ما نبدا بالعمل على البرنامج لازم ادلك على المصادر خارجيه لمواقع نستعين ونستفاد منها بتصميم المحتوى قليل او بتصميم الكتيبات قليله المحتوى ان صح التعبير. فرح نتوجه الى متصفح الجوجل كروم، وانا عندي موقعين الان. موقع للصور المفرغه هو الBNG، والموقع الثاني هو موقع البيكساباي لتحميل الصوريات اللي رح نحتاجها معنا اليوم. ورح نعلمكم بالضبط كيف نستخدم هدول المواقع مشان تحمل الصوريات مفرغة وبدقة عالية وكيف تستفاد منهم، لكن تابع معي خطوة بخطوة لو تكرمت. ايضا الروابط لهذه المواقع راح تكون موجوده في وصف الفيديو، فما في عندك اي عذاب، تنزل فقط الى وصف الفيديو بتنقل على الرابط اللي انت محتاجه وبتتوجه الى الموقع مباشره. راح نتوجه الان الى برنامج الباوربوينت ونبدا بتجهيز الكادر او فراغ العمل. بما اننا راح نصمم كتيبات فلازم يكون في عندي مقاسات معينه لتصميم الكتيب او الكتاب بالورقه A4 عموديه افقيه حسب الجهه اللي انت محتاجها. راح نتوجه بدايه الى قائمه تصميم. نتوجه إلى حجم الشريحة، وعندي شيء اسمه هون تخصيص حجم الشريحة. بننقر عليه يعطيني المربع الحوار التالي، وعندي شيء اسمه تغيير حجم الشرائح من أجل كذا. فأنا راح أختار الآن A4. بإمكانك أنت تختار أي مقاس من هون او تكتب مقاسات انت محتاجها. فخلنا نختار الان مقاس الA4 اللي هو الورق الستاندر المعتاد عليه، وبنختار الاتجاه يكون عندي اياه عمودي وانقر على موافق ومن ثم انقر على تكبير لحتى تتغير معي مقاس الشريحه وطريقه عرض الشريحه الى الطريقه العموديه بمقاس الA4، بحيث انا اذا كان طبعت على طابعه منزليه او طابعه مكتبيه في مدرستي او بالروضه باي مكان تطبع معي، لان الورق الستاندر المتعارف عليه والمتوفر هو بمقاس الA4. راح انقر اليمين ومن تخطيط راح ناخذ شريحه فارغه. هذا بدايه. الان بدي اياك تعرف
انه الكتاب يحتوي اولا على غلاف، الصفحه الثانيه بيكونها فارغه، الصفحه الثالثه فيها المحتوى الاول، الصفحه الرابعه ربما يكون فيها محتوى ثاني. الان ركز معي بتركايه جدا بسيطه. كونها هي صفحه غلاف راح انقر باليمين ونختار شريحه جديده. يعني هون انا راح يكون في عندي غلاف، انا اليوم ما راح نتعلم كيفيه تصميم الغلاف، لكن هذا الغلاف، لكن راح يكون في عنا ان شاء الله تعالى فيديو خاص عن كيفيه تصميم الاغلفه لهيك كتيبات، لكن للتمييز انا تركت لك اياها مكتوب عليها فقط الغلاف. الصفحه الثانيه يعني نحن لما نفتح صفحه الكتاب الغلاف الاول ما بيكون عندي مكتوب اي شيء اطلاقا، تمام؟ فهذه الصفحه بيكون عندي ايضا فارغه. انظر باليمين ونختار شريحه جديده. هون راح يكون في عندي محتوى. الان المحتوى راح ابدا الان بتصميمه على هذه الشريحه او بهذه الصفحه. اذا كان هذا المحتوى عباره عن تكست تعليم نصوص او يعني الطالب راح يدوس بالقلم او راح يلون، فالوجه الثاني له راح يعاكس معه. فلذلك انا محتاج منك انه انت ما تعمل صفحتين ورا بعض يكونوا فيهم تلوين، يعني تختار صفحه لكتابه الحرف وصفحه للتلوين. يعني هذه عباره عن ملاحظه لحتى الورق اثناء الطباعه واثناء الاستخدام ما يعذب الطلاب ويكون المحتوى لك اللي انت تعبت عليه يطلع بجوده سيئه، تمام؟ هذا هو المقصود من هذه الملاحظه. طيب كيف راح نصمم الان المحتوى الاول الخاص بالرسم؟ يعني انا محتاج اني انا ارسم رسمه والطالب يحسب بلونها، وانا محتاج يتعلم مثلا كيف يخط اول حرف منها على سبيل المثال. على سبيل المثال فقط لا غير. خليني اتوجه الى موقع البي ان جي. في موقع البي ان جي راح استخدم البحث عن اطارات لحتى انا ازين فيها الصفحه للاطفال. فخليني اتوجه الى خانه البحث المكتوبه هون وبنكتب اطارات، تمام، للاطفال، وبناخذ اشاره البحث. هذه إطارات للأطفال، راح يعطيني العديد من الأشكال اللي بحسن بميز فيها أو بصمم فيها الصفحة اللي هي عبارة عن صفحة قليلة محتوى. لاحظ قليلة محتوى، فبتحسن تتزين فيها بالتعابير الرسومية والألوان اللي بتشد انتباه الطالب. بالأخير الطالب بيحب الألعاب، تمام؟ فالمحتوى الموجه له لازم يكون يعني حيزه جدا قليل، ما تبقى يكون هو ترفيهي وجمالي قدر المستطاع. على سبيل المثال خلينا نختار يعني هيدي الصورة مثلا بهذا الشكل، جميلة جدا. ننزل إلى تنزيل بصيغة البي ان جي، تنزيل بصيغة بي ان جي، أنقل لمرة واحدة. منفعل، أنا إنسان لست روبوت آلي يعني. بحتاج هون إني أشير على صورة الدراجة، ما بعرف إذا كان أنا رح أشوف الدراجات مثلا، ما بعرف كانت هي دراجة. أنقل على تحقق من، تمام. راح يعطيني الان المسار لحتى انا احمل فيه الصوره. بختار الديسكتوب او انك تختار اي مسار، يعني الموضوع هو عندك. بنرجع الى برنامج باوربوينت، بننقر الى ادراج، ومن صور بناخذ صور من هذا الجهاز. بنحدد ديسكتوب سطح المكتب المكان اللي حملنا عليه الصوره، بحدد الصوره وانقر على مفتاح الادراج. الان هيدي الصوره راح ناخذ لها حيز معين وليكن معي مثلا بهذا الشكل يا اصدقاء. اذا حبيت انه انا ازين الخلفيه بالوان معينه يمكن الموضوع متاح، لكن لحتى أنت ما تستنزف حبر إضافي من الطابعة فاترك الموضوع بدون ألوان أفضل لك، يعني إن صح التعبير. طيب الآن الصورة يعني يا دوب وسعت معنا، إذا كان رفعناها لفوق فبتلاحظ بالأسفل أنا في عندي شو؟ في عندي لسه فراغ. فكيف ممكن إني أنا أشتغل على هذا الموضوع؟ خلني أختار دوبليكيت، تكرار من الصورة، تكرار من الصورة، وأجي إلى الصورة الأولى وبنختار قص. راح أقص الجزء السفلي من الصورة، تمام. هذا الجزء السفلي اسحبه هيك للاعلى، وهون برجع بختار اختصاص وبنقص الجزء العلوي وبنترك الجزء السفلي ايضا فقط لا غير، وخلني اسحبه على هذا المكان. بهذا الشكل انا بكون زينت الصفحه بكامله، يعني انا بكون عبأت المحتوى كامل على هذه الصفحه، تمام، بهذا الشكل. وبنفس الوقت أنا بعدت الصور شوي عن بعض وصار في عندي إتاحة إمكانية يعني بشكل معين، تمام، إتاحة إمكانية لإدراج الأفكار اللي أنا محتاج الطالب يبدأ بمناقشته، سواء كان رسمة أو حلة أو أي يكن، تمام، فقط لا غير. أنا محتاج بالصفحة الأولى ما يكون عندي غير محتوى رسم، يعني أنا محتاج الطالب هو يرسم أو يلون عفوا ويتعرف على الاسم الخاص بهذا الشكل، حيوان أو نبتة، زهرة معينة، طير، أي شيء تحب تدله عليه، ويتعرف على الاسم باللغة الإنجليزية، تمام. طيب خلني أتوجه الآن مرة ثانية إلى الموقع الخاص والبيكساباي ونتعلم كيف نطلع منه أشكال تساعدنا. هي طبعا هي اشكال فيكتور جرافيكس ان صح التعبير. انا بالانجليزيه شويه ضعيف سامحوني، راح اتوجه الى المترجم وراح نكتب مثلا عندي فيل، تمام، فراح اختار المترجمه وبستعين فيها وبنختار في خانه السيرش او البحث وبنعطي مفتاح الانتر.
انا ماني محتاج صورة الفيل تكون بهذا الشكل، فانا محتاج يكون عندي اياها PNG مفرغة، ومحتاج تكون رسوميه يستخدمها الاطفال. فلهيك انا هون في عندي فلتر لنوعيه البحث اللي انا استخدمه. بتلاحظ في عندك شيء اسمه هون فيكتور جرافيكس، راح احدد عليه، راح يعطيني هيدي الاشكال يا اصدقائي مثل ما انا شايفين هيدي الاشكال. تمام، يعني فيها الرسوميات، فيك تستخدم اي شيء، وهذه كلها صور مجانيه. انا قبل شوي طبعا كنت محمل هيدي الصوره، انت بتنقر عليها وبتاخذ فري داونلود، يعني هو تحميل مجاني، مجاني بالمطلق. تمام. طيب بعد ما تحملها راح نرجع الى البرنامج وبننقر على ادراج وبنختار صور من هذا الجهاز. انا راح احدد الصوره اللي قمت بتحميلها، هي نفس الصوره، وانقر على مفتاح الادراج. راح نصغر شوي المساحه، مساحه الرسمه يعني. تمام، فيني اضعها هون تمام بهذا الشكل او بهذا المكان. تمام، وباخذ نسخة ثانية عنها، يعني صورة هي ملونة كاملة اللي أنا محتاج الطفل يلون على غرارة، يلون على غرارة. أما الصورة الثانية رح تكون هون يلي رح يلونها الطالب، هيدي الصورة اللي رح يلونها الطالب ويتسلى فيها شوي، محتاج يكون عندي إياها باللون الأبيض والأسود مفرغة ومتاحة للتلوين. فبتوجه إلى الفلاتر الموجودة ضمن برنامج الباوربوينت في قائمة تنسيق، وأنا محدد على الصورة طبعا. بنجي إلى اللون، في عندي شيء اسمه اللون الأبيض والأسود، لاحظ بهذا الشكل، أنقر عليه راح يعطيني الصورة الآن باللون الأبيض والأسود، وأنا بأشر على الطالب إنه هذه الرسمة متاحة الآن للتلوين. خلني أرجع وبختار يعني الاسم اللي احنا اشتغلنا عليه. تمام، اللي هو اسم الفيل باللغة الإنجليزية. بننقر على الإدراج وبناخذ شكل من أشكال الوورد آرت، أي شكل. راح أختار الشكل الأول وبنعمل لصق للاسم. سامحوني شوي، أنا مش اختصاصي إنجليزي يعني، فلذلك لا تدخلوا كثير على اللغة الإنجليزية. تمام. طيب بعد ما أخذنا الاسم بهذا المكان، فيني أختار نوع للخط بحيث يكون مقروء للطالب. بتاخذ لي خط فيه التفافات كثيره وفيه شيء كثير، بحيث انك تدور على نوع خط يكون هو مقروء للطالب. وليكن عندي هذا الخط، راح نصغر شوي حجم الخط وبنضع الان يعني الاسم يكون عندي اياه بهذا المكان. هيك بيكون احنا انتهينا من الصفحه الاولى. تمام، اللي الطالب راح يتعرف فيها على الكائن الاول، راح ياخذ الاسم وعنده امكانيه للترفيه انه يمارس موضوع الرسم ومقارنه الالوان، وبحيث انه يلون على غرار الشكل العلوي. الان بنقر باليمين وبنختار الشريحه جديده، او خلينا نختار تكرار للشريحه. تمام، ونحذف منها الكائنات. تمام، وراح نعيف الاسم الان مثل ما هو. تمام. طيب بحيث انا راح احافظ فقط يعني على اول فكره نحافظ فيها فقط على موضوع شو الاطارات، فقط موضوع الاطارات، يعني الاطار للدرس الاول او السؤال الاول او الفكره الاولى ما تغير فيها الاطارات، يعني كل شوي تغير اطارات، لكن كل فكرتين ثلاثه اجعل لهم اطار متميز، او كل فكره لها اطار متميز. كوننا عم نحكي الان عن فكره واحده اللي هي الكائن هذا عن شو بيحكي، شو اسمه، كيف الونه، وكيف اتعلم اكتب حرف من هذول الاحرف، اعلم الطالب يكتب حرف الاي، يعني حرف كبير وحرف صغير، فكيف اني انا اعلمهم على الشكل التالي. رح ناخذ كنترول مع سكرول الماوس. تمام، وننزل لهون بهذا الشكل. رح نبدأ الآن بوضع بعض التعليمات اللي أنا أسمح فيها للطالب لما أطبع له هذا الدفتر كيف يتعلم يخط الحرف. فالأحرف الإنجليزية أو الأسطر الخاصة بالإنجليزية إلى ترتيب معين، فخلني أتوجه إلى أدراج، ومن أشكال أخذ خط المستقيم، أضغط مفتاح شيفت، أنقر مع السحب لحتى أرسم قطعة مستقيمة بهذا الشكل. خلني أسحبها لهون، كافية لهون، كافية لهون، نظامية. مفتاح الشيفت ونزودها كمان حبة. طبعا بجي بختار اللون، عندي باللون الأسود، وبنختار السماكة يكون عندي مثلا بهيدي السماكة. تمام، بختار كنترول زائد دي يعني ديبليكيت أو تكرار. خلينا ننزلها شوي الآن لنشوف وضع المقارنات. الآن الخطوة الثانية اني راح اختار هذا العنصر، بعمل له تكرار مرة ثانية. تمام، بهذا الشكل، وعندي هذا راح يكون معاي بهذا الشكل. طيب بإمكانك تحدد الأربع قطع مستقيمة، ونختار من محاذاة عندي توزيع عمودي بحيث إنه يكونوا المسافات كلها متساوية بيناتهم. برجع بحدد المستقيم الثاني والثالث فقط، الثاني والثالث. نتوجه إلى إطار الشكل، ومن السماكة رح نقلل من سماكتهم. تمام شوي. وبإمكاننا أيضا نختار شرط، يعني يكون عندي هاي الخطوط منقطة بحيث إنه الطالب كيف يكتب الحرف الكبير والحرف الصغير. نتوجه الآن إلى إدراج، ومن الوورد ارت بناخذ احد اشكال وورد ارت. خليني اختار مثلا هذا الشكل، اكتب حرف الاي، يعني هو كمثال. الفكره انه هون عندي اياه شو كمثال. تمام. طيب بنكبر حجم الخط شوي،
انا لا حيدقق معي على القواعد، يعني انا نتعلم الفكره، موضع الحرف رح يكون هيك ولا هيك، الحرف كبير او الحرف صغير، يبقى مختصين اللغه الانجليزيه بيعرفوا اكثر مني بهذا الموضوع. على كل راح اختار الحرف يكون عندي مثلا هون، تمام، خليني اصغر فقط حبه، تمام، هيدي مثلا الحواف، وبختار كنترول زائد دي، وباخذ حرف الاي بحرف الصغير، حرف صغير جنب منه، تمام، ونجعله مثلا يكون عندي بهذا المكان، ومنصغر شوي. يعني الحرف الاي راح ينكتب يعني بابعاد معينه، او عند هيدي المساحه ينكتب حرف الصغير، وهون عندي الحرف الكبير، تمام. مثل ما حكيت انا لست بمختص اللغه الانجليزيه، فلا تدققوا علي شوي، انا بحاول اني انا اعطي الفكره. فمدرسي اللغه الانجليزيه يعني بيعرفوا تماما شو القصه وشو الموضوع وكيفيه ترتيب الاحرف وكيف يعلم الطالب كيف يكتب الحرف. على العموم هذا كمثال انه الحرف هيك بينكتب كمثال. الان كيف بدي اعمل الاشارات هون لهدول الاحرف بحيث الطالب يعني يبدا يعني يمرر القلم على النقط المعينه ويطلع معاه الحرف، حتى ندربه على موضوع الكتابه. طيب كيف فينا نسويها؟ خليني اتوجه الى ادراج وبنختار مربع نص، تمام، وبكتب حرف الاي، هذا هو حرف كبير، تمام. خليني اكبر شوي حجم الخط. في نوع من انواع الخطوط راح اترككم ان شاء الله تعالى الاقيه يعني يتوفر معي، واترك رابط لتحميل الخط بصندوق الوصف ان شاء الله. طبعا الخط اسمه انترو، then هذا هو انترو then alt، هذا هو الخط، بحيث يعطيني الخط الرفيع، ما يكون في عندي سماكه للخط اللي هي موضوع التعبئه. مثل ما شايفين النص العلوي صعب انه الطالب يتعلم عليه، فانا محتاج يكون قريب نوعا ما الى خط الكتابه، يعني ان صح التعبير هذا اللي انا قصدته. ان شاء الله يتوفر معي يعني اني احسن الاقي الخط واترك الرابط لتحميل الخط ان شاء الله. فراح اضع يعني التكست هون او النص هون، بحيث انه الطالب هو يبدا بشو؟ يبدا بالتعديل او هو يعني الكتابه عليه. الان لحتى الموضوع يكون دقيق أكثر للطالب محتاج يكون عندي النص يكون باهت وأنا يمكن جعله منقط، فأنقر باليمين وبتوجه إلى تنسيق الشكل، وبتوجه هون إلى خيارات النص وليس خيارات مربع النص، لا، إلى خيارات النص. التعبئة رح نختار للنص بلا تعبئة، والإطار بختار خط متصل يكون عندي مثلا باللون الأسود أو خلي لون فضي أو ما شابه ذلك، وبنعمل شرط بحيث يكون عندي أيضا منقط مثل ما أنا شايفين بالضبط، بحيث يكون عندي نقط لإيحاء الحرف، تمام، بهذا الشيء بحيث الطالب هو يمرر فقط لا غير، تمام. هذا الموضوع هو عندكم. وفي عندي شيء اسمه الشفافية، إذا حبيت أعمل حرف شفاف. بالمقابل إذا كان حبيت الموضوع يكون عندك بالعكس، فبتختار بلا خط رسم وبتختار تعبئة بأحد الألوان، يعني أنا أشتغل على موضوع التعبئة. وعندك هون الشفافية أيضا، يعني تجعل النص يكون شفاف لحتى الطالب يبدأ بالخط عليه بقلم رصاص أو أي قلم أنت بتحب تعلم الطالب على استخدامه. بختار كنترول زائد دي يعني تكرار، وبنختار الحرف اللي هو حرف الإي، حرف صغير طبعا، تمام، وبسحبه لهون. رح نصغر حجم الخط شوي لحتى ينكتب معي مثلا بهذا الشكل. بمعنى الطالب الآن، خلينا نسكر تنسيق الأشكال، الطالب هو أخذ كمثال كيفية تصميم الحرف أو كتابة الحرف، وهون رح يبدأ بالتنقيط على الحرف، تمام. طيب هدول الأشكال كلياتهم، هدول الأشكال فيني أحددهم كلياتهم بهذا الشكل، وبختار كنترول زائد دي يعني أعمل تكرار مرة ثانية لألو، بسحبهم لهون. هدول طبعا راح أقوم بإزالتهم لأني راح أترك المساحة هون لتدريب الطالب. عندي النص الأول هاد مع مفتاح الكنترول، بنحدد النص الثاني وبنختار كنترول زائد دي وبنسحبه لهون، تمام، وأيضا كنترول زائد دي وبنسحبه لهون، تمام، وكنترول زائد دي وبنسحبه لهون. هيدي الاماكن رح يتعلم عليها شو؟ رح يتعلم عليها الطالب. طبعا انت فقط تضبط فقط موضوع المحاذاه الحرف بدي يكون موضعه على السطر بالضبط، وبختار كنترول زائد دي بنفس الفكره طبعا، وبنرجع بنسحب على هذا المكان. يعني أنا بزين للطالب بحيث ما يكون الموضوع هو دفتر وخلاص، لا، خلي يتلون، خلي يتحرك، خلي يتزبط معه، ياخد يعني فراغ جميل حتى ما يكون محكوم لدفتر نظامي، لا، غير له مرة هون مرة هون. المهم أنت بالأخير تحصل على موضوع التدريب على الكتابة وهو بمثابة اللعبة له، تمام. طيب أختار كنترول زائد دي، نسحب على هذا المكان. راح نقلل الآن يعني شوي من العرض. فعندك مثلا هذا الحرف منه لازم،
وهذا الحرف منه لازم. راح نحدد مع مفتاح الكنترول كل هدول الاشكال المستقيمه، اضغط مفتاح الشيفت وراح نرجع طبعا للخلف، أو بإمكانك من قائمة تنسيق أنك يعني تضبط المساحة بشكل جمالي. طيب الآن رح نصغرها شوي. رح تشوف الآن الصفحة الأولى عندك إياها هي للرسم، والصفحة الثانية هي لموضوع التخطيط بهذا الشكل يا أصدقائي. بس اللي انتهيت من تصميم بتستخدم أكثر من إطار، بتستخدم أكثر من شكل، بتستخدم صوريات حسب الأفكار يعني اللي أنت رح تشتغل عليها. بتبدأ بتحويل الملف طبعا، بتصمم الغلاف. رح ناخذ فيديو خاص قريبا إن شاء الله، وهذا وعد مني للجميع، كيفية تصميم الغلاف للأطفال ككتيب للأطفال إن شاء الله. رح نحاول ونحن نحفظ الملف كباوربوينت ونحفظ الملف كبي دي اف حتى يكون عندي جاهز للطباعة. حفظه كباوربوينت منه صعب عليكم، لكن حفظه كبي دي اف رح نتوجه إلى التصدير وبننقر على موضوع إنشاء بي دي اف. إنشاء بي دي اف، خلني اختار مسار ولا يكون سطح المكتب، وبتكتب اسم له، بتلاحظ انه هو عندي اياه نوع بي دي اف، وانقر على مفتاح النشر حتى يبدا بتصدير البرنامج من باوربوينت الى بي دي اف، والكتاب اصبح جاهز الان للطباعه يا اصدقائي، مثل ما انا شايفين بهيدي الجماليه وهيدي البساطه. اتمنى ان شاء الله اكون قدمت لحضراتكم شيء جميل والنافع واللائق فيكم. كان بودي انه انا اطيل معاكم باستخدام اكثر وسيله شرح واكثر وسيله يعني لمظهر لاشكال، لكن الان المواقع هي متاحه لحضراتكم، وانا حتى خشيت الاطاله بالفيديو فاعطيت الان كمثال كيف تستخدم المواقع وكيف تاخذ الاشكال، كيف ترتب الاشكال، كيف ترتب النصوص، ويطلع معك شيء جميل ونافع لطلبتك، سواء كان كتاب تستخدمه في مطبعه يكون خاص في مدرسه خاصه او بروضه او ما شابه ذلك، او اذا حبيت تطبع بعض الاوراق لطلابك اثناء التمرين او التدريب تطبعهم على طابعتك المدرسيه، او لاطفالك بطابعتك المنزلية. ألقاكم على خير وأتمنى لكم التوفيق الدائم إن شاء الله. فتكرما لا تنسوني من دعائكم بداية والتفاعل قدر الإمكان على هذه الفيديوهات، وأيضا مثل ما حكيت إذا حبيت تستفاد من استشارة تقنية، من توجيه، من إرشاد، من فيديوهات بس مباشر بيني وبينك، من أي خدمة بتتوقع ممكن تحصل عليها من خلال خدمة الانتساب، سارع إلى خدمة الانتساب ورح نكون معك إن شاء الله على الدوام. وأيضا قناة حكاية شغف بانتظار دعمكم تكرما ولطفا وحبا من حضراتكم. واخيرا تكرما بامكانك تمييز تعليقك لحتى انا ارد عليه بشكل متميز، بيكون الدعم متبادل بيناتنا. فعلنا على قناه عالمكم ميزه السوبر شات او الملصقات العجيبه، بامكانك دفع رسوم ماليه جدا بسيطه، الهدف منها هو تحسين جوده المحتوى، الاهتمام بتعليقاتكم اكثر، او بصراحه لحتى انا ازيد من المعدات اللي عم بتساعدني وبتساهم معي، سواء كان اجهزه كهربائيه او تصوير او إضاءة أو أي شيء يعني ينفع تقديم المحتوى بشكل جميل ولائق أكثر. فأنا محتاج منكم هذا الدعم، وبالمقابل تعليقك رح يؤخذ بعين الاعتبار ورح أرد عليه أيضا على العاجل. ألقاكم على خير، دمتم برعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.